معاشر المسلمين، إن للثبات أسبابا من قام بها أدرك بإذن الله بغيته ونال منيته، فثبته الله على الهدى وعصمه من الزيغ والردى. وأعظم تلك الأسباب تحقيق التوحيد والاعتصام بالله والاستعانة به. قال تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. ثم التمسك بكتاب الله وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام دراية وفهما وعلما وعملا. فقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أمته بهذا الأصل العظيم فقال: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة نبيه. رواه مالك. فمن استمسك بهما فلن تزل به الأقدام ولن تضل به الأفهام ولن تخطفه الشبهات ولن تفتنه الشهوات. قال سبحانه: قل نزله روح القدس من ربك ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.